خلينا نروح الحين على قياس الحجم. قبل أن نقيس أي حجم جسم لازم نسأل نفسنا هل هذا الجسم منتظم ولا غير منتظم؟ فأمثلة على الأجسام المنتظمة مثل هذا اللي تشوفونه قدامكم، هذا مكعب، ومثال ثاني هذا متوازي مستطيلات. وفي عندنا من الأجسام المنتظمة الكرة والأسطوانة. شو الفرق بين المكعب ومتوازي المستطيلات؟ المكعب الطول يساوي العرض ويساوي الارتفاع، أما متوازي المستطيلات الطول ما يساوي العرض ما يساوي الارتفاع. إذن هذا هو الطول، وهذا هو العرض، أما هذا ارتفاع. قانون الحجم لمتوازي المستطيلات V من كلمة فوليوم هي الطول ضرب العرض ضرب الارتفاع. لاحظ هني في المكعب الطول يساوي العرض يساوي الارتفاع، لما نضربهم بعض لاحظ انهم كلهم متساويين. خلينا نسمي كل واحد L، كل واحد طول، وهذا طول وهذا طول وهذا طول، فنقدر نسمي كل واحد L لأنهم متساويين. فإذا سمينا هذا L وهذا L، فL ضرب L ضرب L، يعني الفوليوم اللي هو الحجم التكعيب. هذا يعني إذا أنت عرفت أي جانب من جوانب المكعب تقدر أنك أنت تأخذه وتكعبه على طول، راح يعطيك حجم المكعب. أما بالنسبة لمتوازي المستطيلات ما نقدر نسوي الحركة لأن الطول ما يساوي العرض ما يساوي الارتفاع. يظهر الرسم التخطيطي أبعاد قطعة خشب، فأوجد حجم هذه القطع. لو نلاحظ أن هذا الطول وهذا العرض وهذا الارتفاع، لاحظ أن الطول لا يساوي العرض لا يساوي الارتفاع، وبالتالي هذا متوازي مستطيلات مو مكعب، فما راح أقدر أقول أن الحجم يساوي التكعيب. راح أقول قانون متوازي المستطيلات الفوليوم الطول ضرب العرض ضرب الارتفاع. الطول 3.1 ضرب العرض 1.7 ضرب الارتفاع 2.3. كل هذا بالآلة الحاسبة، هذا راح يعطيني 12.12 واحد سنتيمتر مكعب. سؤال ليش سنتيمتر مكعب؟ لاحظ أن هذا سنتيمتر وهذا سنتيمتر وأيضا 2.3 سنتيمتر. في حالة الضرب نجمع الأسس، فهذا أس واحد وأس واحد أس واحد، واحد زائد واحد زائد واحد يعطينا 3. عشان كذي الفوليوم دائما الوحدة تكون فيها تكعيب. لو حط لي مكعب قال لي عن طول جانب واحد، يعني مثلا قال لي عن طول هذا الجانب، لنفرض أنه هو 3 سنتيمتر، لأنه مكعب فالطول ضرب العرض ضرب الارتفاع هو نفسه، الجوانب كلها متساوية، وبالتالي ال تكعيب، فراح أخذ طول أي جانب وكعبه. ف3 ضرب 3 ضرب 3 راح يعطينا 27 سنتيمتر مكعب. هذا اسمه المخبار المدرج، ويستخدم لقياس السوائل وقياس الأجسام غير المنتظمة. لما نقرأ المخبار المدرج بالعين لازم ننظر إليه بشكل أفقي، هذه هي العين، لازم ننظر إليه بشكل أفقي وليس بشكل مائل، فعشان نحصل على القراءة الصحيحة لازم ننظر له بشكل أفقي. لما نحط الماء بالمخبار المدرج إذا نبي نقرأ راح نلاحظ أن الماء مثلا عند هالنقطة هذه راح نلاحظ
انه صاير بشكل مقعر. حدث هذا التقعر بسبب خاصية التوتر السطحي للماء، لأن جزيئات الماء تشد هذا الطرف اللي هي النهاية للأسفل، والهواء ما يقدر يشدها للأعلى. عشان كذي تلقى النهاية اللي موجودة هني صايرة في شكل كيرف، صايرة في شكل تقاعر، والقراءة لازم ناخذها عند نهاية هذا التقاعر، فهني تنوخذ القراءة. إذا كان عندنا كمية قليلة من السائل، ولنفرض أن حجم السائل هذا 5 مليلتر، من غير المناسب أن احنا نستخدم مخبار حجمه 1 لتر، لأن راح تكون القراءة صعبة. فمن الأفضل أن نختار مخبار صغير حجمه 10 مليلتر عشان نحصل على القياس الصحيح. فإذا لازم يكون في ملائمة بين السائل وبين حجم المخبار المدرج. لما نقيس الأجسام غير المنتظمة عن طريق المخبار المدرج، فنسمي هذا القياس قياس الحجم بطريقة الإزاحة. فإحنا ما نقدر نقيس الأشكال غير المنتظمة بدقة، لأن ما نقدر نحط المسطرة عليها ولا الشريط المتري، لأن جسمها مخربط وغير منتظم. فنستخدم المخبار المدرج في قياس هذا الجسم، حجم هذا الجسم. فإذا راح نحط أول شيء ماء، وفلنفرض أن الماء هذا وصل ل 40 ملي لتر، وبعدها راح نحط الجسم. فبعد ما حطينا الجسم، فلنفرض أن الماء ارتفع إلى 50 ملي لتر. الحين هذا الارتفاع هو التغير في الحجم. التغير في الحجم يعني هذه تنقرا دلتا وهذه في، فنقول عنه دلتا في. أي تغير سواء دلتا في، دلتا تي، دلتا جي أو أي رمز، ناخذ الحجم النهائي ونطرح منه الحجم الابتدائي. أما هني ناخذ التي النهائية ونطرح منها التي الابتدائية، ناخذ الجي النهائية ونطرح منها الجي الابتدائية. فإذا أي تغير هو النهائي ناقص الابتدائي. وهذا له عدة ألفاظ، ممكن نقرأ أنه هو الزيادة في الحجم، أو نقرأ أنه هو الفرق في الحجم. فإذا هذه تنقرأ دلتا في. فإذا هذه هي دلتا في. إذا يبي حجم الجسم هذا غير المنتظم، راح نقول الدلتا في اللي هي التغير في الحجم، الفي 2 ناقص الفي 1. الفي 2 لاحظ ان الحجم النهائي عند 50 بعد ما حطينا الجسم، فراح نقول 50 ناقص، والابتدائي قبل ما نحط الجسم قسنا انه هو 40. 40 تغير في الحجم 10 مليلتر. اذا هذا هو حجم الجسم غير المنتظم. على فكره مو بس الاجسام غير المنتظمه نقدر نقيسها عن طريق الازاحه، حتى الاجسام المنتظمه. على سبيل المثال اذا عندك مكعب وما عندك مسطره تبي تقيس حجمه، تقدر هم تحطه وتقيسه عن طريق عمليه الازاحه. فراح يعطيك هم الدلتا في، راح تاخذ الفي فاينل اللي هي في 2 الفي النهائيه، وتطرحها من الفي الابتدائيه او الفي 1. اذا كان حجم الماء في المخبار 60 ملي لتر، ووضع جسم غير منتظم داخل المخبار، ثم ارتفع الماء الى 100 ملي لتر، اوجد حجم المكعب. اذا انا عندي مخبار، وهذا المخبار فيه ماء، وقست انا الماء هذا في البدايه كان 60 ملي لتر، لكن لما وضعت الجسم غير المنتظم ارتفع الماء الى 100 ملي لتر. اذا احنا نبي الفرق هذا او التغير في الحجم اللي هو الدلتا في. اذا الدلتا في هي الفي النهائيه ناقص الفي الابتدائيه. الفي النهائيه اللي هي 100 نطرح منها الابتدائيه اللي هي 60، والفرق هو 40 ملي لتر. هذا هو حجم الجسم غير المنتظم. في ملاحظه لازم تعرفها ان الواحد ملي لتر يكافئ 1 سنتيمتر مكعب. فإذا 40 ملي لتر هي نفسها 40 سنتيمتر مكعب. لكن انتبه، هذه مو الوحدة الدولية. الوحدة الدولية للحجم ليس اللتر ولا
السنتيمتر مكعب ولا المليلتر. هذول مو وحدات دولية. الوحدات الدولية أو الوحدة الدولية للحجم اللي هي متر مكعب. في شغلة لازم تعرفها، أن المخبار لازم يكون أكبر من حجم الجسم غير المنتظم أو المنتظم عشان يدخل داخل المخبار، ولا ما راح يقدر. فمعظم الأجسام لها شكل غير منتظم، فما نقدر نقيس أطوالها بدقة. عشان كذي نحتاج مخبار أكبر من هذه الأجسام يقدر يدخل داخل المخبار ونقدر نقيس حجمه عن طريق الإزاحة. هذا لك. إذا كان عندي جسم غير منتظم، فأول شيء راح أعبي المخبار المدرج ماي. فهذه V1 عند 20 مليلتر. وبعد ما أحط الأصخرة داخل المخبار المدرج راح يرتفع عندي الماي، وهذه هي V2. إذن راح أقول دلتا V هي V2 ناقص V1. V2 لاحظ عند V2 عند 35 V1 كان عند 20. طرحهم من بعض يعطيك 15 مليلتر. هذه هي حجم الصخرة. في شغلة لازم تنتبه لها، أني أنا ما أقدر أقول بس 15 من غير ما أحط الوحدة. الوحدة مهمة، لأن إذا حطيت 15 متر مكعب فتفرق عن 15 مليلتر، فالإجابة راح تختلف 180 درجة. فدير بالك من الوحدات. فالوحدات ما تقل أهمية عن الأعداد اللي أمامها. حاول تحل هذه المسألة. إذا كان عندي أنا قطعة خشب، قطعة الخشب هذه كل ما أنا وضعتها داخل المخبار المدرج تطفو، فما أقدر أقيس حجمها. ما هو الحل؟ الحل إني راح أجيب مكعب معدني وأقيس حجمه عن طريق الإزاحة، فأحطه داخل المخبار المدرج. فلنفرض أن البداية كانت عند 50، هذا قبل ما أحط المكعب. وبعد ما حطيت المكعب وصل عند 60. إذن هذه هي V2. إذن راح أحسب أول شيء حجم المكعب. راح أقول الدلتا V هي V2 نطرح منها V1. الدلتا V V2 عند 60، V1 عند 50. إذن هذه الزيادة هي 10 مليلتر. هذا هو حجم المكعب. الخطوة اللي بعدها راح أحط قطعة الخشب داخل المخبار وأحط فوقها المكعب. فراح أقول الدلتا V V2 نطرح منها V1. V2 لاحظ وين وصل عند 65. هذه هي V2. لكن V1 انتبه ان V1 مو 50 مليلتر. V1 اللي هي بعد ما وضعنا المكعب داخل المخبار، فهذه هي راح تكون V1 اللي هي 60. فإذا الدلتا V V2 65، V1 60. فحجم قطعة الخشب 5 مليلتر. يمكن البعض يتساءل ليش أنا خذيت أن V1 عند 60. خذيتها عند 60 لأن لاحظ بالتجربة هذه أنا حطيت الجسمين مع بعض، فلازم أعرف حجم المكعب اللي هو لما أنا غمرته اللي هو 60، وأطرح منه الحجم الكلي بعد ما أنا غمرت الجسمين اللي هو 65 عشان يعطيني حجم قطعة الخشب هذه. فإذا كانت القطعة أي قطعة تطفو على السطح، هذا يعني أن كثافتها أقل من كثافة الماء. عشان أتغلب على كثافة الماء لازم أجيب جسم أكبر من 1، لأن كثافة الماء هي 1، وأحطه فوق الجسم اللي يطفو علشان أتغلب على كثافة الماء. يستخدم ماء المخبار مدرج وماء لإيجاد حجم الحصاة. فأول شيء راح ناخذ هذه الحصاة. قبل ما ناخذها انتبه لازم نحط ماء ونعرف حجم هذا الماء. فهذه هي V1. فالV1 40 مليلتر. بعدها راح ناخذ هذه الحصاة ونحطها داخل مخبار مدرج. راح يرتفع ويانا الماء، راح يعطينا V2
اللي هي عند 55 مليلتر. الحين نقدر نجيب الدلتا بي. فإذا راح نقول دلتا بي، ناخذ البي النهائية نطرح منها الابتدائية 55 ناقص 40 يعطينا 15 مليلتر. أقدر أقول 15 سنتيمتر مكعب. عند محمد قطعة بلاستيكية غير منتظمة الشكل يمكن إدخالها في مخبار مدرج، لكن تلك القطعة البلاستيكية تطفو على سطح الماء. كيف نوجد حجم القطعة البلاستيكية بالمخبار المدرج؟ بما أنها تطفو على سطح الماء يعني كثافتها أقل من كثافة الماء. الحل أن راح نأتي بالقطعة قطعة معينة كثافتها أعلى من كثافة الماء، مثل مكعب فولاذ أو حديد، ونحطه فوق القطعة البلاستيكية عشان نتغلب على كثافة الماء، وكلا الجسمين يغمرهم الماء، وبالتالي نطلع الحجم. لكن انتبه، لازم أول شيء تقيس حجم قطعة الفولاذ أو قطعة الحديد. فلنفرض أن قطعة الفولاذ هذه 40، قستها وطلعت 40 مليلتر، فهذه هي تعتبر البي 1. ولما تغمر الجسمين راح يرتفع الماء إلى 70، فهذه هي البي 2. فإذا راح تقول الدلتا في هي البي 2 نطرح منها البي 1، فإذا 70 ناقص 40 يعطيك 30 مليلتر، وهي نفسها 30 سنتيمتر مكعب.